السلام عليكم، شلونكم حبايب؟ ان شاء الله مرتاحين. البارحة دا اعبر جسر 14 رمضان، هذا الجسر دا اعبره. طبعا اعبر الجسر واصير يعني اكو استدارة تصير جوا الجسر وادخل على المنطقة. واحد العينتين، طبعا هاي كذا مرة تصير بيه، يمشي بالسيارة ماخذ ال side الايمن، دا يمشي على كيف. انا عالق اشارة استدارة، عندي استدارة يمنى، فمن دا عالق هاي الاستدارة، هاي الاشارة اللي هي تدل بان اني دا اريد استدير، وانت ماخذ الجانب الايمن اللي هو جانب الاستدارة. اني شمدريني حضرة جنابك لازم الموبايل بيدك وقاعد تقلب، ما ادري قاعد تتسامر، ما ادري قاعد ايش تسوي، ما ادري. وعالق لك اشارة ويا الاستداره، استدار وياي، انتبه بان هو دا يستدير، كان راسا يكسر، ما انتبه اكو سيارة قدامه. يا ما الله ستر وانتبهت، ويا ضارب brake كان هو فلش لي الصفحة كلها. بس لا، صرت ما ادري بعد من الله هو التوفيق. كبست لها عبارته، ورا ما عبارته دا باع العينتين، عايف الدنيا كلها ملتهي بالموبايل. يعني بس اريد اقول لهم، يعني ذول اللي لازمين 24 ساعة. الو سيف، شلونك حبيبي؟ شلون صحة؟ 24 ساعة لازم الموبايل بيدك، بالسيارة، بالبيت، بالقهوة، ويا اهلك، ايش تستفاد؟ شنو حياتك؟ حياتك بس موبايل؟ زين انت يا داعمني البارحة ومسوي لي قدر واني وياي عائلتي، الله شو تقول له؟ قانون ايش راح يخلصك من عنده؟ عشائريا ايش راح يخلصك؟ ما تحسب والله شفته ولد شاب هيك، يعني انت ولد شاب شفته مرتب، بس انت ما ادري يعني وعي وين. هاي نفس الحالة بال2008 قبل ما يطبقون قانون الحزام، لأن لازم الحزام ينلبس. ولد صديقي قرايبه جاي أو أخوه متغرب طالع من العراق من التسعينات، فجاي دي زيارة دي يشوفهم. فايش قال له الاخوة؟ قال له خلي اني اسوق. اخوه ايش قال له؟ قال له يلا. فالولد لابس تيشيرت ابيض، ففتح اول، طبعا هو هناك متعودين يعني عود، فتح اول ما فتح السيارة قعد فتح الحزام دا يخليه هيك، الحزام كله تراب، ترب له التيشيرت ماله كله صار اسود. قال له شنو انتم حزام لمان ابد هذا ما محركة، من مشتريه من الشركة لحد هسه انت ما فاتحة. فانت شوف وقيس. هاي واحدة، ونفسها صارت بي باحد الاصدقاء قرايبه او اخوه اجى من برا، قال له انطيني السيارة دا اسوقها. طلع هاي الحكي دا احكي لكم بال 2013، طلع بالسيارة دا يسوقها، هو عايش بالمانيا. اخوه قاعد يمه قال له ما تدبرها السوق هنا ببغداد؟ قال له يا عوض صدق كذب نسيت اني كان عندي سيارة وهاي. قال له ما يخالف، قال له هاي الحكي انت تحكي لي بال 91 92، بس تعال لي هسه احكي لي. المهم اخذ السيارة من عنده وهو قاعد يمه ويضحك. طلع يقول طلع الراس الشارع، طلع للتقاطع، رجع كان يوقف، قال له دخيل ربك، قال له شو انتم لا اشارة عندكم لا التزام عندكم، شي طاب بشي ما نفتهم شنو الموضوع. وانا هم انا احب اقول له احنا ترى ماشيين بالقدرة، لين تمشي منا تلقي لك طلعت لك من هنا سيارة، من هنا ماطور، من هنا توك توك، من هنا واحد دا يعبر وما ادري مش شرذم عن العالم وما دا يعرف. يا اخي شوية التزموا، ترى مو هيك والله، مو هيك، خزيتونا، شوارع تعبانة، وضعية الشارع كلش تعبانة. والله يهدينا ويهديكم، نسأل الله الصحة والعافية. تحياتي لكم.